ناس يا عالم. ستار ولك شمالك. والليل ما ينام، قاتل القهر وقاضي كلش. اي الله يكون بعونك شيخ دحام، بعد هي صارت رغمة هاي وان شاء الله تنحل وماكو شيء يا يمه. الله كريم الله كريم. اقول لك مصطفى، شنو السالفة؟ صار لنا 8 ايام مربطين هنا، لا حش لا خبر، لا واحد سأل علينا. لا يا كريم، ما تظل هيك. شو نسوي؟ نظل مربطين هيك مثل الغنم؟ ولك احكي عدل يا وين واعرف نفسك ويا من قاعد تحكي. اقول كريم. قول شيخ. مرتك الغجريه اللي اخذتها قبل سنتين بعدها وياك؟ ابنك كبار. ايه، بعده وياي وابني زين. زين، مرتك ما درت؟ اهلك عمامك ما دروا؟ آه، لا، ما حد يدري شيخ، بس انت. ولك انا شيخ مصطفى لحم مر، واللي يدوس لي على الطرف ادوسه واعبر ذاك الصوب، فهمت يو لا يا كريم؟ ايش قلت لك كريم؟ قلت لك ساعة ساعة فرج، وهذا الفرج هلجه، قلت لك ما تظل هيك. كفو منك شيخ، اعرف بيك انت شجاع وبطل. اسمع ولك، تعرف فيه من اريد شيء اسويه، جر عدل وياي لا افضحك بين الوادم، وسرك عندي، وهسه روحك بيدي، اعوفك هنا وتروح بالرجلين. شيخ، انا من ايدك لهاي ايدك هاي، اللي تريده يجرالك، بس فك ايدي وطلعني من هذا المكان. خوش، بس اكو اولاد اثنين برا ولازم نتخلص منهم. انت تؤمر شيخ، انا علق والديهم، بس حل ايدي. هسه احنا على شنو واقفين هنا؟ خلينا نشتري ونخلص منهم. ناس يا عالم، مصطفى بن شيخ دحام كريم قتلوا الحراسة وشردوا، ديروا بالكم. عم عادل، عم عادل. مولى. الحق عم عادل. مولى يا ستار، ولك شمالك؟ عم عادل، خبر مو زين. خير خير سويف، شكو؟ عم مصطفى ابن الشيخ دحام وكريم.